السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم حريشات صغار في الفران. المقادير: غادي نحتاجو 4 الكيسان ديال السميده رقيقه، كاس ديال ال force، شوية ديال الملحه، نص كاس ديال السكر سنيده. كنزيدو عليهم باش كنجمعوا هذا الخليط نص كاس ديال الزيت، وكنخلطوا هاد المكونات مزيان. هنا عندنا كاس ديال الحليب غادي نديرو فيه معلقه صغيرة ديال الخميره، خميره الفورية، خميره ديال الدار. نخلطو ونخلوه على جنب. وغادي نحتاجو جوج خمارات حمرين وبيضه. وعاد فاش كنكبو الحليب غنحتاج جوج كيسان ديال الحليب، القياس بالكاس ديال العنبه. وهنايا درت قشور ديال الحامض، وكنخلط هاد المكونات مزيان. كنزيد عليهم واحد الكمية قليله ديال الزبيب من بعد ما كنكون غسلته وقطعته لطريفات صغار. كنزيدو على هذا الخليط وكنخليه حتى كيشرب مزيان ونرجع ليه. هنا من بعد ما نشف لينا هاد السميده هادي، بعد ما تشربت هذاك الحليب، غنجيو باش نشكلوها. كنحتاجو شوية ديال الماء، وكنحتاجو السميده الغليظة والمقله اللي غادي نديرو فيها ولا الطاوه اللي غادي نديرو فيها هاد الحريشات هادو باش ندخلوهم الفران. كندهنها بالزيت. وكنبدا كنشكل هاد الحريشات على الشكل دائري كيف ما كتشوفوا. وصافي كنبقى بحال هكا حتى كنكمل هاد الكمية كاملة. كنحاول ندير نفس الكمية باش يجوا الحريشات في نفس القياس. ومن بعد كندخلهم للفران اللي كنشعل عليه في الاول غير من الفوق، ما كنشعلش ليه من التحت. وهادو هما الحريشات ديالي من بعد ما خرجتهم من الفران، كيجيو على هذا الشكل هذا. نتمنى انهم يعجبوكم. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديدة.